طيب عزيزي المشاهد، في وقت ما الناس كلها بتشيد بمنتخب مصر، وفي وقت ما الناس كلها عماله تقول لك وترفع وتروح وتيجي وتعمل كل اللي هي عايزاه علشان اداء منتخب مصر كويس والاداء الخرافي اللي عمله الكابتن حسام حسن امبارح. هل هل المنتخب كله، منتخب مصر كله، اللعيبه كلها كانت كويسه، ولا في اتنين تلاته كده كانوا ماشيين الدنيا سبهلله؟ لا، في الحقيقه انه عمر مرموش يا جماعه امبارح ما عملش اي حاجه في اي حاجه. عمر مرموش امبارح بالعكس كان بيعطل منتخب مصر اكتر ما هو كان بيفيدها. عمر مرموش امبارح ما كانش عنده الحماسه وعنده الشجاعه ان هو يلعب كوره. حتى في كوره من الكور ردت على منتخب مصر بكوره خطيره جدا، كان عمر مرموش اساسا مش عارف يتحرك علشان يستلم الكوره المفروض اللي يطلع بيها، بل بالعكس عمر مرموش مستني الكوره تجي لحد رجله علشان يتحرك، علشان يبدا يتحرك بالكوره، مش يباص مع اللعيبه، لا. في لهجه كده عندنا بيقول لك ايه، هو بيأنن بالكوره. عمر مرموش ده بيأنن بالكوره، لانه مش طبيعي جدا انه تشوف واحد زي محمد صلاح بيجري وبيروح وبيجي وبيعمل الكوره وبيباصي هنا وبيروح هنا وبيقطع الكوره هنا علشان يروح بيها هنا. من الناحيه الثانيه عمر مرموش اللي هو اقل سنا من محمد صلاح، اللي المفروض يكون عنده الحيويه وعنده النشاط ان هو يأدي، ما اداش، عملش حاجه. عتاب الثاني بقى عتاب على كابتن حسام حسن بصراحه، انه انت يكون عندك واحد زي امام عاشور فانت تخرجه. طب ما تخرجه ليه يعني؟ امام عاشور هو الجناح الوحيد اللي عارف يعمل لك اللي انت عايزه، واللي عارف يعمل لك النقله من الدفاع للهجوم بالشكل الكويس اللي هو كان ماسك جبهه كامله تمام زي الفل. طيب طلع امام عاشور، نزل مين؟ مع احترامي الكبير لحمزه عبد الكريم او ايا كان، ابراهيم عادل، كريم حافظ، الناس دي كلها انا ما عنديش مشكله. ولكن قسما بالله ما في حد في المنتخب حاليا ثلاث ارباع امام عاشور، نص امام عاشور. راجل بيعمل لك اللي انت عايزه بمنتهى السهوله وبمنتهى السلاسه، في الحلاوه منه. ان انت تخرجه وتنزل حد تاني، انا اشوفها بصراحه ما تجيش. طيب هل حمزه عبد الكريم يستاهل ان هو يلعب في منتخب مصر بالاداء اللي شفناه ليه امبارح، بالعشر دقائق او الثلث ساعه اللي شفناه ليه امبارح؟ حق ربنا لا. ليه لا؟ مش ظلما في اللاعب، او مش ظلما مثلا ان الراجل احنا بنقول فيه حكم مسبق ولا حاجه، لا، الراجل اتحط في موقف مباريات صعبه. انت بتلعب قدام دفاع مين؟ انت بتلعب في مين في الدفاع يا باشا؟ ده بلجيكا. انت بتلعب قدام بلجيكا ويرجع معاهم دي بروين ومش عارف مين بيرجع معاهم، تروسارو ومش عارف لوكاكو ومش عارف مين بيرجع دفاع، وموجود حارس المرمى موجود كورتو. الخبره اللي عند حمزه عبد الكريم لسه ما تاهلهوش تلعب 10 دقائق كده في واحده وفي الثانيه في الثالثه. بس لازم يكون عندك الشراسه الهجوميه، اللي انت بتمسك الكوره بتسدد، بتيجي بتروح بتسدد، بتتحرك في منطقه الجزاء، ما تتحركش بره منطقه الجزاء. انا وجهه نظري ان حمزه عبد الكريم، لا، انا اشوف ان زيكو افضل من حمزه عبد الكريم في الفتره دي يعني دي وجهه نظري. قول لي انت برضو وجهه نظرك، اكيد ليك وجهه نظر. دي حلقتنا من كره حافظ، لان كره حافظ هيكون بقى في حلقه الساعه 1 الظهر وفي حلقه الساعه 11 بالليل. دي حلقتنا النهارده، اشوفكم باذن الله على خير الحلقه الثانيه الساعه 11. السلام عليكم.